السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكيد عرفتوني. أنا يوتيوبر عبد العزيز KN99 اللي كان يتابعني من زمان. طبعا لأول مشترك حبعت لك تحية. أول مشترك شكر خاص لأول مشترك يشترك بهذه القناة. وإذا أنت تشوف يطلع لك هيك بالصفحة الرئيسية قناتي وأنت أول متابع فيها، أنا ببعث لك شكر خاص إلك. افتخر قدام أصحابك إنه عبد العزيز يبعث لك شكر خاص. أنا لسه إنه أطلع على صورتي هنا الكاميرا من فوق. طبعا لازم يا ناس إنكم تدعموا صانع المحتوى الصغير، لأنه أنا يوم من الأيام إن شاء الله هتابعكم. طبعا شكرا لأي واحد يتابع أول فيديو هذه القناة. هذه القناة حصير أنزل فيها فيديوهات بقناتي الصغيرة هذه اللي صغيرة كذا. سلامة.